Un peu plus de rigueur, surtout collective, parce qu'à chaque fois, les Kangoul, les quatre les opportunités, le farqa adverse, dima Kangoul, donc c'est un travail collectif. Il m'a fait milieu de terrain, il m'a dit le Qudem ni Kandéo le Kouari, la défense, les choix d'Yali ma'aountoumch, puisque بدلت pratiquement le poste ديال أشرف. دخلت أبقار مع نايف تا هو شحال ما كان لعب donc ça peut aussi trouver une logique فهاد les opportunités اللي حطينا parce que c'est pas une habitude اللي عندنا justement de concéder autant d'occasions من بعد بحال اللي قلت quand on est autant ouvert quand on a envie autant d'aller marquer forcément كنخليو des espaces اللي ماشي في خطرنا وسورتو مع اللاعبين اللي كانوا عندهم de très bons joueurs بحال بوانغا و Aubameyang اللي وراونا ملي la profondeur on l'a pas très bien géré. Alhamdoulilah, c'est des choses qui نجربوا نكوريجيو في match تاني mais surtout pour l'avenir parce que l'opposition ديال غدا pour moi c'est pas la même opposition offensive ديال Gabon mais c'était بالنسبه لي un bon test باش نشوفوا justement les défauts ديالنا في هذا الماتش. l'idée اللي عندي من الاول bien sûr c'est d'essayer plusieurs formules في milieu de terrain ولا القدام. On a beaucoup de joueurs de talent offensif. Ma priorité pour le moment, mais je sacrifier un talent offensif à la, on va dire, un équilibre défensif. Pour le moment. Justement les défauts les Anna. Si à l'avenir, quand je vois de l'équilibre Makenj, bien sûr que la solution ce sera d'intégrer un joueur au milieu de terrain un peu moins offensif. Mais pour le moment, ma priorité, il y a de mettre des joueurs offensifs, d'aller marquer des buts, quitte à en encaisser un peu plus. Mais quand on aura des oppositions peut-être un peu plus fortes, il y aura peut-être des choix à faire. Mais les matchs liés à la Coupe d'Afrique, des fois, ممكن ندير des erreurs, ممكن اللاعبين في certains matchs ما غاديش يحطيو اللي كنستناو منهم وهذه اللي غتعطينا plus de certitude على la Coupe d'Afrique ماشي تنوصل la Coupe d'Afrique باش نجبروا هاد المشاكل مي لي ريسك ولا خصني نهز دي ريسك اوفنسيف وما دابا باش نشوفوا après اللي مزيانه هي هادي justement باش نشوفوا ملي tu prends des risques offensifs forcément tu te découvres وديك la rigueur défensive اللي كانت عندنا pareil كان عندنا un défaut offensif parce que peut-être le lien donc après ça va être peut-être les choix de joueurs qui vont nous donner des solutions mais l'idée globale هي هذه. انت بغيتي تكون مرتاح نحتك ارتاحه ولا لا ماشي المغاربه ما تهضرش على المغاربه هضر عليك المغاربه احنا 40 مليون انت ما جلستيش مع 40 مليون المغاربه ولا بغيتي تعرف دونك ولا بغيتي ترتاح دابا اللي ما فهمتش دابا غنجرب باش نكون شويه كالم دابا ليكيب تيب ديالنا اللي انت كتطلب تقول بغيتي تشوف une équipe type. Ana bien sûr, je me remets en question parce que je suis un entraîneur je pense que mais je pense que j'ai un peu d'humilité. À un moment donné, quand tu كتقول كيخلي ديما نفس الشكيله ديما أناحي أمرابط أملاح زياش هذا علاش ما كيبدلش علاش ما كنشوفوش دابا بديت شويه كنبدل وكتشوفو دابا كتقول لي خصك تجبر باش نجبر هذه خصنا نفتشو وهذا الشيء من قبيله لي كيسيون اللي طراو وما هذا الشيء ولا بغيتي تكون مرتاح باسكو يمكن ماشي مرتاح انا غنعطيك الراحه تي فرقه تايقه انا تايق عارفين فين كنمشيو فرقه غاديه لا كاملين بغينا ماشي غير انت فرقه غاديه كنجربوا ومازال غنجربوا اش اللي كيامني انا والمغاربه هي الفرقه تكون موجوده في لا كوب دافريك ماشي قبل كاين فراقي اللي مره كيكونوا بريت افون لور كاينين ترو تار بحال حنا في جنوب افريقيا ليدي ديالنا هي نكونوا موجودين في هاد لا كوب دافريك و اوسي في لا كوب دو موند لا كاليفيكاسيون من بعد خصني ندير دي تيست ممكن غنكون غلط وغندير غلط باسكو كطرا اي اون فا ايكيليبري سا باش ان شاء الله نديو هاد لا كوب دافريك اللي في الدار هادشي اللي بغينا بالحق بور لو مومون انا باني يمكن راني غلط
هاك باني كلشي غادي مزيان في لا بروغريسيون ديال الفرقه مور لا كوب دافريك اللي درت غلط اللي انا ما كنتش في المستوى ديالي درت بزاف د غلط اللي درت لا ريميز اون كيسيون باني حنا غاديين ربحنا لونغولا اللي يمكن شفت ربحاتش من فرقه باسكو لونغولا يمكن كانت سهله بحال ربحناها موريتاني on a fait un match moyen فين j'ai fait jouer une équipe avec beaucoup de joueurs olympiques اللي استفدوا من هذا الماتش كان ريتشاردسون كان شادي كان بن صغير كان عزوزي جربنا دينا 0-0 تعلموا في هذا الماتش وكل شيء حنا غاديين جوان ربحنا لا زامبي اللي صحابكم سهله خسرت غير بجوج في الدوزيام ميطون في كوت ديفوار 6-0 دابا 4-1 وحنا غاديين و ان مومون دوني نقول لك من دابا باش تخرجوا يمكن غنخسروا واحد الماتش في هاد لي ماتش اميكو ولا لي ماتش اوفيسيال حك تايقين اول واحد اللي خصو كيعطيك الثقه هو انا وكنقولها لك تايق وهذا المشكل ديال الركراكي تايق بزاف تايق ما تخافش حنا خدامين عندي ستاف عندي الجامعه خدامه كلشي في لوبجيكتيف وانا باني ملي كنخرج انا المغاربه ما كيبانونيش محلوعين نقول لك الصراحه ما بانوش محلوعين فرحانين كيقولوا خدم بقى في المستوى ديالك وخدم وحنا غاديين كان ممكن راني غلط نقول لك الصراحه مع لوميليتي اول حاجه في لو بوست داريير غوش مازال كنفكر ممكن نقدر غنشوف الليل كيفاش غدوز لونطرينمون ديال اليوم ممكن يقدر يبدا الوادي يقدر يبدا ازنو يقدر يبدا حكيمي ولا مزراوي بومون ما هادو اللي يقدروا يلعبوا في هذا البوست مازال خصني نفكر اللي بغيت انا ولا انا حتى الولد بغيت ندخلو في ان بون مومون يقدر يكون غدا مي جو فو با الغريي البوتي كنعرف الجمهور ديالنا وهذا الولد il a du talent وبغيتني يدخل باب كبيره ويبقى بزاف معنا دونك جيساي دو البروتيجي الماكسيموم مي بوتيت غدا تكون اون سوربريز ان شاء الله غنشوفوا بن صغير الى ان شاء الله غيبدا يمكن اليوم لونطرينمون غنشوفوا بحال اللي قلت لكم جو في بروندر اوكان ريسك مع بن صغير ولا يقدر يبدا بوتيتر ولا يقدر يدخل بوتيت مي ان توكا مع موناكو انا ان اكور كنعاودكم اللي درنا في mois de juin qui خلينا لي ريلاسيون مع لي كلوب Monaco ils ont été grande classe pour باش يخلونا نلعب في les Jeux Olympiques donc dès qu'il y a un petit pépin حنا il faut renvoyer l'ascenseur je vous ai dit c'était un vrai match officiel important Ben Srer on aurait pris le risque pour le moment on va attendre la séance باش نعرفوا بالحق الولد il était pas à 100% il y a 3 jours on va voir واش يقدر ان شاء الله alors الاوليه بحال اللي قلتي كنجربوا وجيساي لو ماكسيموم باسكو كيعجبني تكون عندي لي ميور جوغ في التيران لاسوسياسيون مع ابراهيم مع حكيم نجبروا لو بوست ايديال وليكيليبر ايديال على الفرقه قلت لهم في هذا الماتش يبيرموتي واحد مره يقدر يدخل ابراهيم وحكيم يمشي لجناب يتفاهموا هما على الراحه ديالهم مازال انا كيبان لي مازال عندنا الخدمه surtout في لو كوتي du repli défensif de l'équilibre de l'équipe فاهمينها خصهم يحطيو كثر في لو كوتي de l'équilibre offensivement c'est des joueurs de talent يقدروا يحطيو لك ديما je pense qu'il خصنا encore des matchs mais l'idée ديالي هي les meilleurs joueurs techniques يلعبوا بيناتهم après un moment donné بحال اللي قلت في الاول de la conférence s'il faudra faire des choix on fera des choix على الفرقه على l'équilibre pour le moment نقدر نقول لكم لي pour le moment on progresse ما وصلناش فين نباغي encore mais on progresse ensuite على Sahraoui c'est une très bonne question bien sûr واحد الولد اللي كنتبعو depuis plus d'un an ملي سينيا في هولندا on a eu une bonne discussion نقدر نقول بلي ان شاء الله اختار المغرب donc voilà c'est une bonne un bon renfort المغرب un bon casse-tête ليلي باسكو كنزيد واحد حكا نقول قلت هذا ليفيكتيف انا اللي باغي انا هذا الضغط انا اللي كنمشي لعندهم plus il y a de meilleurs joueurs mieux c'est parce que بحال اللي كتقولوا il y a des baisses de forme il y a des blessures والصحراوي هذا اللاعب ان شاء الله غيلعب تشامبيونز ليغ مع ليل c'est un joueur encore avec une grosse marge de progression اللي كيأمني واللي كيعجبني il a refusé la Norvège باش يلعب مع المغرب
Donc voilà, on passe toujours sur les étapes اللي كنقول لكم انا خدام depuis les 2 ans باش نحتي القيمه ديال الفرقه. من قبل نقدر نقول كان خصني انا نهز الطياره ونتحرك باش نقول لهم اجي الله يحفظك لعب في المغرب. دابا تبدلت شويه الامور، دابا هما اللي كيعيطوا كيقول لك انا بغيت نلعب مع المغرب واخا كاين لا كونكورونس وكاين هادشي بحال سي مون شوا. وهذا الولد الصراحه كان يقدر يمشي للنرويج ويلعب، واخا قلت له غتكون لا كونكورونس صعيبه قال لك ماشي مشكل انا جاي وندبز على بلاصتي. سي اكستراوردينير، سي بون مونتاليتي، ولا سمعني بغيت نقول له برافو. et c'est une bonne nouvelle pour le Maroc aussi. Mais le Maroc est en train de changer. وهادشي اللي كنقولوا الحمد لله هاد الفرقه بدات كتكبر. ما كنشوفهاش هيدا، انا ديما كتمشي بالقدام. Sofiane il a fait un travail extraordinaire de défensif. Après l'équilibre milieu de terrain ou là avec le risque اللي كنهزو مع les latéraux اللي عندنا. C'est vrai que quand on était ouvert pour créer le jeu, on a surtout été en difficulté les pertes de balles au milieu de terrain et surtout les deuxièmes ballons qu'on n'a pas gagnés. Donc quand les espaces lourds, on n'a pas su gérer cette profondeur. On a eu 4 jours pour travailler avec la défense. C'est pas qu'une question de milieu de terrain. Nesbarin Chaufouré le milieu de terrain, Anabani Sofiane d'un bon match, le petit Bilal d'un bon match. Après l'équilibre Hali Goldkom offensif, peut-être Mchina Bzef le repli, peut-être qu'il n'était pas assez à haute intensité, même sûrement. C'est des choses qu'on travaille pour que tout le monde soit cohérent sur ça. Radar, sûrement un nouveau milieu de terrain, sûrement une nouvelle attaque, un Bedlo Bzef. Comme j'ai dit, à de l'effectif, pour moi j'ai 2 équipes, donc c'est peut-être le moment de chauffer de nouveaux joueurs, même si l'opposition Fali Kangoul ne sera sûrement pas la même, mais ce sera toujours un match compliqué. Mais هنا باش نجربوا باش نشوفوا justement. ما كنشوفش واش كاين الاول الثاني والثالث، كنشوف على الماتش اللي غنلعبوا، كنشوف ليتا دو فورم، كنشوف لو دوغري دو كونفيونس اوسي. دابا عندنا سفيان كان ماشي كان هو في واحد مستوى اللي كبيره، هز واحد الثقه اللي كبيره حتى هي. وفي لي جوز اولمبيك دار une grande compétition, d'ailleurs دار record de but ديال المغرب في هذه لا compétition. دونك كان يستاهل يبدا. من بعد عندنا ايوب حتى هو اون فورم اللي كان خرج من ان ماتش مع الكونغو كان اون فورم. وعندنا يوسف اللي يمكن كان الاول بيان سور في لي شوا في الاول. بالحق بحال اللي كنقول لا كونكورونس هذه اللي مزيانه وهذه اللي كتعجبني في هذا المنتخب. ايزاكسبت واي واحد ملي كيطلع المستوى ديالو ما كيخليش الاخر يرتاح. وهادشي اللي ما كان عندنا قبل. دابا اي واحد اللي يمكن غينقص شويه لا فورم ديالو نجبروا واحد اخر. دونك جي 3 ديفيرون ستيل داتاكون. يوسف عنده لو ستيل ديالو، ايوب ديالو وسفيان ديالو. بحال اللي كنقول pour une fois qu'on a 3 attaquants, c'est des gros problèmes pour moi, mais c'est des bons problèmes. Donc غنشوفوا يقدر يبدا سفيان غدا انكور، يقدر ايوب يبدا وتا يوسف يقدر يبدا. غنشوفوا حتى الغدا نشوفوا. بالحق سي بيان دافوار لو شوا. ممكن جوستومون لو ريف دو تلبس القميص ديال الوطن كيعطي لهم لونفي يمشيو لوروب باش يبانوا. ميم لي زيكزامبل بحال ايوب كهبي، بحال الناصري، بحال الدراري اللي مشاو لوروب وناحي وكلشي. سي ليكزامبل ا سويف بالنسبه لي. سي بيان اون لي سوي. دايوغ موهوب كان معنا في لي جيو، وزاني ما كانش يقدر باسكو لو كلوب ديالو ما خلاش. بالحق واحد اللاعب اللي كنعرفو حتى هو اش كان معنا في لاكان يو 23. جو بونس كو اي واحد سورتو في هذا البوست اللي كتهضر هي لي بوت. دونك بيان سور كو ولا ماركاو غيضربوا في الباب ديال المنتخب ولا ضربوا في الباب المنتخب وهما في مستوى. بيان سور كيز اون اون شانس ان شاء الله. بور ازنو في الاول الفكره ديالي قبل لي زونطرينمون هي جوستومون يتادابتا مع الجروب ويشوف الجروب. الواهدي كنعرفو من لي يو 23 وكيعرف يمكن نص فرقه. دونك سي با ان كيسيون دادابتاسيون. ترقالين كان معنا في شهر 6. دونك بالنسبه لي ديجا ادابتي. سي ان جوار سور لوكيل بحال اللي قلت لكم في شهر 6 ولا عقلتو ملي كان واحد يمكن كنسولني على ترقالين هو في لو هافر وكيلعب. كنت قلت انا كنامن بهذا الولد غيكون واحد اللي غنأكدو به في المنتخب. كنعرفو من لاكاديمي لا ان تالون اكستراوردينير، مازال خصو يخدم بيان سور. il a des qualités.
من الحق ملي كيجيو ماشي غير على هادشي بيان سور يقدروا يديو البلاصه مي بتيت ا بتي خصني بحال اللي قلت لكم على ازنو يفو تروفي لو بون مومون بحال اللي كنت درت مع الزوزي في ماتش موريتانيا يا دي ماتش و يفو بيان شوازير باش ما نحرقوهمش فوالا حاجه سي ديفيرون دونك هي هادي لا بونسي ديالي بالحق غدا سي بوتيت لوبورتونيتي بور غنشوفو ما بغيتش نقول لكم كثر باسكو كاين لونترينمون غنشوفوا لونترينمون كيفاش غيدوز مي ولا نقدر نحكي لهم بيان سور كو سو سرا لوبورتونيتي نشوفوهم الوغ بحال اللي قلت لك كنستنى لا سيونس ديال اليوم بالحق ليدي ديالي جلوبال هي بيان سور تكون كاميم كيلكو شونجمون عندي لا شانس d'avoir un bon effectif d'abord بني انا لا كونكورونس à tous les postes كاينه avec des joueurs de talent كامل اللي غيدخل اللي غتحيد هذا اللي غيدخل يقدر يكون في مستوى اما ايغال اما احسن بوتيتر وليدي ديالي هي نحتي الكاملين بحال اللي قلت باسكو جو فير ان بيلون مور هاد لي سي ماتش ان شاء الله دي كاليفيكاسيون كوب دافريك ندير ان بيلون جلوبال على الجروب على لا كاليتي دي جوار على ليتا ديسبري ديال لي جوار واللي غيحطوا لي في التيران باش بارتير دو موا دو مارس جوستومون كومونسي la réalité de la CAN Nigeria. Donc on a 6 matchs qui sont comme des matchs officiels mais c'est aussi des tests باش نشوفوا certains joueurs à certains postes, certaines tactiques aussi parce que je pense dans les matchs à venir غنجربوا شي حوايج. Mais voilà, c'est l'idée globale اللي عندي donc غدا ان شاء الله غيكون sûrement quelques changements. L'objectif بحال ديما بحال اللي كنقول on veut progresser à chaque match, le côté offensif Inch'Allah, nous avons mustawa les buts. Maintenant, ne pas encaisser de buts, ça reste toujours une priorité. Nous sommes solides défensivement, mais nous l'adversaire. Au limouim, nous avons les 3 points, mais toujours faire plaisir aussi au public, le côté offensif. Là, بالعكس. Quand on dit la présélection, après, on a des choix à faire. On a un équilibre dans le groupe. On a beaucoup de gens qui vivent dans le groupe. ممكن يقدر يكون ولا بقى في المستوى اللي عنده بحال اللي شفت تأهلوا في الشامبيونز ليغ هو غادي مزيان يا دي بوست ا بروندر بحال اللي قلتي في لاك سنترال اوسي خصو يخدم بحال اللي كنقول لو ميور اكزامبل وديما كنقولها وديما كنهضر على ليكزامبل التيران والتيران هو دابا بدا كيرجع مي يفوت لا ريغولاريتي ايوب كهبي سفيان رحيمي بزاف د اللاعبين سي ليكزامبل كاين بزاف دراري هما كيستاهلوا يقدروا يجيو الصراحه بحال اللي قلت لو جروب إلي هوموجين عندنا بزاف لي شوا بحال كان خصني ندير دي شوا اليوم اختاريت ليكسبيريونس مع عبد الحميد على الجروب داري كنعرفو وكنعرف لي كاليتي ديالو ومازال كنامن ملي يقدر يرجع في المستوى ديالو ويقدر يعاوننا عندنا بقر كيلعب شادي غياد دبليسا قبل انا سامي مايل يقدر يجي عندنا الدراري ديال البطوله شي جوج الا كلا اللي كنتبعوهم فلاكس هي ان افكتيف ممكن يقدروا يجيو كاملين بشويه من بعد الاختيار ديالي هو هذا